السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جديد ويوم سعيد على حضراتكم، وإن شاء الله تكونوا في أحسن حال. الأسبوع اللي احنا فيه ده حصل فيه أحداث كتيرة جدا، ومنها إن الأهلي اللي مكفاهوش الثلاثية اللي اداها للترجي في رادس قدر إنه يكسب الترجي في القاهرة 1-0 وبأقل مجهود. وبدأ الساحر كولر انه ينثر سحره في جميع اركان الملعب، لدرجة ان اللعيبة بدأت تلعب بمزاج وبدأت تلعب بطريقة التيكي تاكا، لدرجة انهم قدروا ينقلوا 97 تمريرة في 4 دقايق بس. طب كنتوا لعبوهم معاكم شوية يا جماعة، ما ينفعش كده. وفي ماتش انبي امبارح قدر برضو النادي الاهلي انه يؤكد تفوقه وتصدره للدوري ويفوز على انبي 2-0 بهدفين، هدف منهم لمحمد شريف اللي خد كوره ولا احلى ولا اروع على الطاير، والهدف الثاني قدر يسجله احمد عبد القادر اللي كان بيحتفل بعيد ميلاده امبارح. في العموم لما بتيجي تتفرج على النادي الاهلي وخصوصا في اخر ماتشين بتحس ان الكرة في رجل اللعيبه سهله كده، الدنيا سهله وماشيه سلسه ومفيش فيها اي مشكله. الراجل كولر ده يا جماعه حط بصمته على نص ملعب النادي الاهلي، لدرجه انك تقدر تقول ان اي حد يقدر يلعب في نص ملعب النادي الاهلي ويأدي بنفس الاداء. يعني تقدر تقول انك ممكن تلعب في نص الملعب حمدي فتحي وديانج ومروان عطيه، وممكن كمان يدخل معاهم القندوسي او قفشه، او ممكن كمان عمرو السوليه يدخل، مفيش اي مشكله يا جماعه في نص الملعب، واي حد هيلعب في نص الملعب مش هتحس باي فرق. لدرجه كمان ان هو بقى عنده فرصه ان هو يجرب القندوسي ناحيه هاف اليمين مكان بيرسي تاو. ده غير كمان اللامركزيه اللي بدات تضاف في جميع لاعبي النادي الاهلي، مش لاعيبه نص الملعب بس. يعني في اخر ماتش انبي اللي هو الماتش اللي فات، انا ولاعيبه انبي كلهم ما كناش متخيلين او عارفين مين بيلعب فين يا جماعه. احنا كنا بنلاقي محمد هاني بيضم لنص الملعب ويستلم من نص الملعب، وبتلاقي اليو ديانج هو اللي بيلعب ناحيه الباك اليمين، وعلي معلول كمان كان بيضم على نص الملعب ويسيب ناحيه الشمال لطاهر لما كان موجود مكان احمد عبد القادر. جماعه في لا مركزيه في مراكز النادي الاهلي بتخلي اي فرقه قدام النادي الاهلي تلاقي صعوبه في ان هي تلعب مان تو مان على لعيبه نص الملعب او مان تو مان على اي لعيب. ده كمان غير مثلا الرهان بتاع كولر اللي بيراهنوا كل ماتش على حمدي فتحي لما بيلعبوا في الحاله الهجوميه في مركز 9.5 خلف المهاجم اللي هو اصلا مش مهاجم اللي هو كهربا. وكمان في الحاله الدفاعيه حمدي فتحي بيرجع ثالث في نص الملعب، بتدي قوه وامان لنص ملعب النادي الاهلي. يعني يا جماعه كولر بصراحة كل يوم عن يوم بيثبت قد ايه هو مدرب كبير جدا. الكلام اللي كولر بيعمله ده والحاجات اللي كولر بيعملها دي ما جاتش من يوم وليلة. الراجل بدأ الموسم مع النادي الاهلي وبدأ يجرب، ومفيش فينا حد ما بيغلطش. الراجل غلط في ماتش سان داونز وقدر ان هو يلم نفسه من بعد ماتش سان داونز وما يخسرش ماتش ولا جوه ارضه ولا بره ارضه في دوري ابطال افريقيا ولا في الدوري. لحد الان هو ما خسرش ولا ماتش في الدوري المصري. يعني راجل بصراحة قدر انه يحط بصمته على تشكيلة النادي الاهلي، والنادي الاهلي بقى ليه اسلوب لعب مميز جدا في اللقاءات اللي فاتت. على الجانب الاخر وعلى النقيض تماما نادي الزمالك اللي بيقدر يفوز بشق الانفس على اسوان 1-0 وبيتعادل اول امبارح مع الداخلية 1-1. المشكلة يا جماعة بالنسبة لنادي الزمالك مش في لعيبة ولا في عدم استقرار إداري ولا في أي حاجة. هو المشكلة إن في مدرب اسمه أسوريو أو أسوريو أيا كان النطق بتاعه يعني الأصح، عاوز يعني عنده فكر وعنده تشكيلة عاوز يطبقها، واحنا والله ما عندناش مشكلة في التشكيلة دي، ولكن هل يعقل او في حد عاقل كده يا جماعة يكون معاه شيكابالا ويكون معاه احمد سيد زيزو ومصطفى شلبي وابراهيم انداي وسيف الدين الجزيري، كل دول يا جماعة بيلعبوا في خط الهجوم، وانا نص ملعبي رؤى ودونجا؟ يعني ده يرضي ربنا؟ ما رؤى ودونجا هيغطوا على كل دول؟ اكيد مش هيغطوا يعني يا جماعة. الراجل عنده فكر والله. واحنا يعني لما بنيجي نلعب مثلا بلاي ستيشن او بنيجي يعني نحلل كوره، انا احب العب كده ما عنديش مشاكل، بس انا احب العب كده امتى؟ لما اكون بادئ مع فرقه انا منقي لعيبتها، عارف الكواليتي بتاعت اللعيبه بتاعتي، عارف ان انا لما العب حد في الناحيه اليمين واقول له خلي بالك انت هتلعب باك وينج اللي هو انت بتهاجم وفي نفس الوقت بتدافع، والعب بثلاثه ورا. يا راجل حاتم سكر لحد الان الراجل اللي طالع جديد من ناشئين نادي الزمالك، راجل الكرة في رجله حلوة جدا، راجل ان شاء الله يكون ليه مستقبل للكرة المصرية مش لنادي الزمالك بس. راجل مش عارف يلعب، بيلعب باك شمال ولا بيلعب مساك ولا بيلعب ايه ولا مش عارف يا جماعة، مش عارف.
ليه؟ الناس ما اتدربتش على التشكيله دي او على الخطه دي من الاول. انا راجل نادي الزمالك او اداره نادي الزمالك جايباك عشان تنقذ لها موسم، بعد كده يا باشا اعمل اللي انت عايزه، ما عندكش مشكله. الفرقه معاك من اول الموسم، جرب اللي انت عايزه، بيع اللي انت عايزه، اشتري اللي انت عايزه. مش تبقى متعادل مع الداخليه وتنزل لي سامسون يجيب لك جون الفوز. يا جدع بلاش تهريج بقى، ده حاجه صعبه جدا. يعني انت العب باللي تكسبه، يعني زي ما احنا بنقول في الامثال، اللي تكسبه العبه. انا كواحد اهلاوي انا مبسوط باللي بيحصل، انا ما عنديش اي مشكله، يعني ما عنديش اي مشكله في اللي بيحصل ده. بالعكس انا راجل مبسوط، ومبسوط ان الداخليه بتتعادل مع الزمالك، وكان لا كانت هتكسب كمان، وراحوا ب 900 انفراد على جول للزمالك. ولكن انت لما بتبص للمشهد ككل لازم تقول اللي ليك واللي عليك، لازم تقول لا يا جماعه ده صح او ده غلط. الانتماءات دي نحطها على جنب لما بنيجي نتكلم في الكوره، ولكن ده ما يمنعش ان انا مبسوط، والله مبسوط مفيش مشاكل، بس لازم اللي بنشوفه نقوله. كمان نقدر نقول ان مشكلة ماتش مصر وغينيا اتحلت، لان خلاص اللي صعد لنهائي دوري ابطال افريقيا امام النادي الاهلي هو الوداد مش صن داونز، وغينيا هتختار ان هي تلعب في المغرب. فكده لعيبة النادي الاهلي مش هتسافر او هتروح في اي حتة بعد ماتش العودة ان شاء الله المقرر له يوم 11، وماتش غينيا ان شاء الله يكون يوم 14/5. وبالتوفيق ان شاء الله للنادي الاهلي في نهائي افريقيا وفي الماتشات اللي جايه، ماتش الطلائع وماتش سيراميكا. ماتش الطلائع هيبقى ماتش يعني مش سهل، مش عاوزين نستسهل الموضوع، ولكن النادي الاهلي خلاص يعني بالتشكيل اللي هو بيلعب بيه وبالاسلوب اللي هو بيلعب بيه بقى بيقدر ان هو يكسب اي حد بسهوله. ولكن برضو ما نستسهلش الماتش. فرقه الطلائع بتصارع على الهبوط، و 90% مش هتسيب اللقاء يعدي منها كده بسهوله. ان شاء الله بنتمنى التوفيق للنادي الاهلي ومنتخب مصر في اللي جاي. كده نكون وصلنا لنهايه حلقتنا النهارده. يا رب الحلقه تكون عجبتكم، ولو عجبتكم ما ننساش نعمل لايك وفولو للصفحه على الفيسبوك. لو بتتابعني على اليوتيوب ما تنساش لايك واشتراك في القناه. سلام.